المدرب اللي بيطلع معاكي وبيعلمك السواقة له عامل كبير جدا في نجاحك او مش نجاحك في تعليم السواقة. يعني وارد قوي ان الشخص اللي جنبك ده يكون ان انتي سبب في ان انتي تحبي السواقة، وسبب كبير برضو ان انتي ممكن تكرهي الموضوع خالص. لو اول مرة تشوفيني، انا كابتن اسراء وبعمل فيديوهات كتيرة للبنات والستات عن تعليم السواقة، وتابعي معايا الفيديو للاخر. ناس كتير قوي ممكن تتعقد جدا من السواقة بسبب الشخص اللي علمه، برغم كده هم ممكن جدا يكونوا شاطرين ومستواهم كويس واستيعابهم تمام، ولكن الشخص اللي جنبهم بسبب طريقته واسلوبه عقدهم من الموضوع وخوفهم. عشان كده بنقول ان دايما مهم قوي حسن اختيار المدرب، له عامل كبير جدا في ان انتي تنجحي او ما تنجحيش في السواقة. في شخص ممكن يقعد جنبك يعقدك ويوترك، وطول الحصة خناق وزعيق ويحسسك ان في كوارث بتحصل. وفي شخص تاني ياخدك بالراحة وعلى الهادي ويوصل لك المعلومة بسلاسة وبمنتهى السهولة. طبعا الموضوع بيختلف من شخص للتاني، لان فعلا في اختلافات في الناس. يعني في ناس استيعابها بسيط شوية وبتاخد وقت ومجهود من المدرب، وفي ناس استيعابها متوسط، وفي ناس استيعابها كويس قوي وبتستوعب بسرعة قوي من اللي بيدربها. الفكرة كلها ان انت لو جربتي مع حد والحد ده عمال يوترك ويزعقلك، ارجوكي حاولي ان انت تغيري الشخص ده وشوفي حد تاني. يعني مثلا لو جربتي انك تتدربي مع والدك او مع اخوكي او مع جوزك، وخصوصا جوزك دي حطي تحتيها مليون خط. في ستات كتير قوي لما بتتعلم مع جوازتها، ودي يعني مشكلة شائعة بشكل غير طبيعي. كم المكالمات والرسائل اللي بتجيلي بانها لما تقول لي انا جوزي علمني وعقدني، انا جوزي علمني وزعق لي، احنا كنا هنتخانق، احنا كنا فاضل نتطلق في اخر الحصه اصلا. وفي اللي تقول لي انا سبت له العربيه في نص الطريق ومشيت. هو اصلا بيبقى عايزك تسوقي كانك سواقه ماهره، مش قادر يصبر عليكي، وطول الوقت هتلاقيه بيزعق وبيصرخ وبيشخط فيكي وبيوترك. حتى لو انت كويسه خلاص انت اتعقدتي يعني هتسيبي له العربيه وتمشي. فلو حتى انت اتعلمتي معاه او مع والدك او مع اخوكي او اي حد من قرايبك او اي حد من اصحابك ولقيتيه بالشكل ده، لا حاولي ان انت تغيريه وتشوفي حد بديل. طب لو رحتي لحد متخصص، يعني هو اوريدي بيعلم السواقه وهو مدرب او مدربه، وحصل معاه نفس المواقف، يبقى خلاص عادي جدا ما تكمليش واستبدليه بمدرب تاني، مفيش مشكله. اهم حاجه ان انت تقعدي تتعلمي لحد ما تلاقي حد كويس في كيمياء كده ما بينكم، قادر يوصل لك المعلومه بسهوله، ما يبقاش في مشاكل ولا عصبيه ولا توتر، عشان كل ده ما ياثرش عليك. في ناس ممكن يعلموكي انت تبقي كويسه وزي الفل وهيجي منك وعايزه حد ياخدك كده على الهادي وبالراحه ومش بالشخط والزعيق والتوتر اللي بيعملوه، بس هو بسبب طريقته واسلوبه بيوصلك ان انت فاشله ومش هتنفعي، ويلا سيبي العربيه وما تكمليش. فانت لو قابلتي الموقف ده غيري الشخص على طول. لكن في حالة ان انت غيرتي اكتر من شخص ولقيتي بتعملي نفس الاخطاء ونفس المشكلة، لا يبقى المشكلة بقى هنا هتبقى عندك انت، وانت لازم تشتغلي على الحتت بقى اللي ايه، كل اللي جنبك وقعدوا جنبك بيدربوكي بيعلقوا عليها، فلازم تظبطيها. وبنقول تاني، الستات اللي بتيجي مستسلمة ان مفيش حد يعلمها غير جوزها، صدقيني بنسبة كبيرة جدا مش هيعلمك، وهيقضي الحصة كلها شخط ونطر فيكي. في ناس لما بيجوا يتعلموا السواقة بيبقوا عايزينك بيرفكت، يعني انت زي الفل تبقي ماشية بنفس الاسلوب اللي هم بيسوقوا بيه بقالهم 30 سنة، ومش قادرين يصبروا عليكي ولا يعلموكي واحدة واحدة وياخدوكي بالهدوء، وبينسوا اصلا هم كانوا عاملين ازاي ايام ما كانوا بيتعلموا جديد. فطبيعي جدا ان هو هيقعد يزعق ويتخانق معاكي. لكن لو لقيتي حد كويس وهادي وبيعلمك الاساسيات صح، يبقى تمام وكملي، وبعد كده كملي ممارسة بعد اي كورس عشان مستواك يبدأ يتحسن واحدة واحدة، وبس كده.